سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله تكونوا كامل غايه. ان شاء الله ما تكونوش كرهتم هذا الانتروداكسيون كيما دائما نقول. باش ما نطولش غادي نوريكم واش شريت ديرنييرمون، صوالح غادي يفيدوكم جون سوي سور، سواء من كوزميتيك سواء صوالح تاع لا كويزين، سكو جيسبر بيان اللي نتمناها. شو ما شريتهمش في نهار واحد، شاك فوا نشري حاجه ونوريكم. اول حاجه كاين هاد لي لانجات تاع كونفور، هادو نشريهم ماشي سبيسيال هاد لا مارك، مي انا بون هادو كونفور اصلا يعجبوني، مش مخين ماشي ناشفين، مي يعجبني هذا الغطاء تاعهم، ما نبغيش هادوك اللي يجوا كيما سكوتش ويتحلوا. هادو سون ميو، ما ينشفوش وشابين بزاف. هادو شريتهم 14000 14000، كل واحد كيفاش يبيعهم على بالي، مي 14000 ريزونابل. نبدو ديريكتومون كوتي ماكياج. لا باس تاع بيوفي، راكو كاع تعرفوا لا مارك تاع بيوفي وكاع سمعتوا بها. كونسيرنون لا باس تاع بيوفي، هي نورمالمون دير 95000، مي كل واحد كيفاش يبيعها. انا باغ اكزومبل شريتها 120000، 1200 دينار. فوالا ليسونسي كيما هكا، ما دايرينش اون باز ماتيفيونت، يعني سي اون باز بالعكس illuminating، يعني تخليك تبري. بون هي ما تخلينيش تبري، مي حاجه لاحظتها سكو كي نديرها ولا ما نديرهاش كيف سيتها با مال دو فوا، يعني ماشي كاتاستروفيك تخسر لك الوجه. بيرسونيلمون نشريها ما نشريهاش كيف هذا راي، يعني كي نديرها ما نديرهاش كيف. كنت اليوم راني دايره سيسي كريم وكلش، مانيش دايره هاد لا باز، راني دايره حاطه غير لا سيسي كريم. عاد ما قلعتش المكياج تاعي وما حسيتش فرق، يعني موالف نديرها وما دونك نو. كاين اون باز كنت نديرها بكري تاع بورجوا، تجي ان بو هكا، كنت شري 60000 بكري، كنت شري 60000 ان بو مدور غوز. هذيك سوبرب، هذيك كتبلع لي بور، تحسي بلي لابو تاعك ولات ليس. ما راهيش كاينه بزاف دروك. المهم ثاني حاجه شريتها هذه لا سيسي كريم تاع جولدن روز، شريت الاورانج، تجي اورانج من الداخل مع الاضاءه. جو سي با الا تبان لكم باسكو راه كاين الضو شويه. المهم هي اورانج، راكم تشوفوا مي كي استومبيها باي باي ما كاش كاع. شريتها 110000، 1100 دينار. هذه شريتها انا عندي لي سيرم بزاف تحت عينيا، بون جو سو اني دايره انوتي سيرم. المهم عندي لي سيرم بزاف، كي يكونوا لي سيرم كحلين ديروا باسكو كملي تاع فلورما راكو عاقلين. اللي ما شافش لا فيديو تاعي تاع برودوي تاعي يشوفها، دوك نحط لكم لو لين اون بير دانفورماسيون. فلورما هذاك اورانجي مي سوبر، كي تحطيه يدرك. هذه نو. الوغ شفتها في انستغرام يهضروا عليها بزاف، يقولوا بلي يديروا دي توتو هذاك تشوفي ان ايفي واو. هذه ماشي لا كوبي جون سوي سور، اللي نشري عليه كونفيونس ونعرف الاوريجينال من الكوبي، ولكن خسرت الدراهم. كيما هذا سيسي كريم تاع نيفيا، مانيش عارفه شحال شريتها من ارديس، بان فونسي. سي اون سيسي كريم او ميم طون ترطب. انا نشري غير لي سيسي كريم، قلت لكم ما نديرش فون دو طون، ما نديرش فون دو طون كي نخدم. شوفوا هي قهويه تجي فونسي ان تي بو، شوفوا كيف فيها حاجه ترطب. كي نديرها في وجهي يرطب، تيدغاتي بيان، ترطب الوجه. هي نورمالمون سي اون سيسي كريم، نورمالمون سي اون كولور كوريكسيون سوان اكلا كوريكسيون طون، فيها اس بي اف 15، يعني عنايه ونضاره تصحيح العيوب. عنايه ونضاره، راني معكم. تصحيح العيوب نو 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 نو، هذه تولي ترونسبارونت كي ديروها. الا راكم تحوسوا على هذه فيها عندكم لابو تاعي راح حتى ما نهضر بزاف، باسكو نهضر بزاف في الخدمه، نهضر بزاف في الدار، نهضر بزاف في الفيديو، دونك الا راكم تحوسوا على ترطيب ونضاره صحه، تصحيح نو. فوالا ريحتها شابه. شريت تاني كملوا لي كاع لي ماسكارا، راكو عارفين هذا مون فافوري، كنت نشريه بكري، راهم غير يطلعوا في البري
مي حسيت بلي احنا نقولوا في الغرب تحشات لي، مش عارفه الا نتوما عندكم عيب سمحوا لي. مشيت تحشات لي، انا لقيته في ان اوتر ماغازان اللي موالف نشري عليه ب 100,000 100,000 دينار، و ولقيته دون ان اوتر ماغازان ب 120,000 وشريته ب 120,000 وخليته 100,000 مانيش عارفه علاه. المهم هذا بورجوا اللي ما يعرفاش ماسكارا تويستاب دو فوليوم، راكم تشوفوا في هذا راكم تشوفوها الدور. فوالا كي تدور واش معناتها نحللكم نوريكم. هاهي هكا نورمال تشوفوا لا بروس طويله، كي ندوروها اوبس تكسر وتعطي بهذه تدوروها باش ديروا الفوليوم. الحاجه اللي لازم تعرفوها في الاول يدير دي باكي بزاف، مازال يدير دي باكي. لا بلوبار تاع لي ماسكارا كيما هاك الاسبوع الاول يكون دير دي باكي بزاف، ومن بعد مع الوقت يبدا ينشف بشويه بشويه باش يولي يدير. علاش شريت هاد الغالي ومشيش تاع 20,000 30,000؟ سي فري تاع 30,000 كاين لي ملاح، بصح انا سيت هادو وسيت هادو، من نكذبوش نقولوا الصح. هادو لي فغي يشدوا بلوس كو هادوك تاع 20,000 30,000. هذا يقدر يفوت لي عام، الوغ تاع 25,000 30,000 يشدوا لي شهر شهرين ماكسيموم 3 موا وينشفوا. دونك ما نكذبوش على روحنا. دونك هذا تاع بورجوا جو فو الكونساي الاسبوع الاول غير خلي عندك كاش ماسكارا هكا اكوتي ديري به بلا ما نشف هذا شويه، مي الي سوبر. لو بانسو اللي ندير به بون ندير بيدي تاني، مي اسمحوا لي لي ديغولاس باسكو راني ندير به تاع ماك كوبي بيان سور. هذا يدير 45,000. اللي ما تعرفش كال بانسو يديروا به لو فون دو تان ولا سي كريم، انا ندير سي كريم بهذا نابليكي بيان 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 بات اسطوبي. كنت ندير بيدي مي شويه توتو وليت ندير هذا يجي بلا فواي تاع ماك بزاف شابين. هذا شي تاع وحده 45,000 يتباعوا تروس كيما تبغوا شباب. هذا il applique trop bien les poils de bonne qualité حنين فوالا. انقردت لي غوكو بوسيل تاعي هذه تاع الشفار، شريت وحده جديده هذه ما عرفتش فلورما ولا فارماسي ما كاتبينش. المهم هي ماشي غاليه، يديروا هما 15,000 20,000، هذه شريتها 30,000 300 دينار شابه غير نادير ما تجرح ما والو. بزاف اللي خافوا ما يعرفوش يستعملوها، مي نقول لكم بلي وي نوريكم شفاري. فوالا شفتوا ما عنديش كاع الشفار باسكو طاحوا لي بصح. فوالا غوكوبوسي الى دارت ان زوم. فوالا نولو نكملوا البنات. شريت اوسي ديلو لو ليساج ناتوريل، هذا في ورد ما دخلش بكري، واليوم هذا شريته كي لقيته ما جو لي باغاتي. يدير 45,000. هذا ديريه كي تكوني مدوشه ومن بعد تليسي الطريقه كاع كيفاش تستعملوه راهي متحاته فيري بيوتي ديزاد في ريال كاع كيفاش تستعملوه فيري بيوتي ديزاد. il lisse و en même temps c'est une cure donc غادي نسييه. انا شعري قصير تقدني هذه يدير 45,000. جي اشتي اوسي هاد لا باليت اللي عجبتني بزاف وسيتها غير دخلت للدار و الي سوبر جيسبر تقعد هكا تاع ميسكوب كونتور انتي سيرن اي كونتور، فيها دو انتي سيرن ان كونتور. هذه كريم هذه شريتها 145,000. ميسكوب اللي ما يعرفها سي اون مارك فرانسيز نورمالمون. راك تشوفوا هذا يجيني انا شعل وانا نحوس على انتي سيرن بهاد لا كولور. بون هذا ما يكوريجيش، انا لازم ندير ان كوريكتور اورانجي ونحط فوقه هذا برونزر كونتور كريم. هذا سي انتي سيرن لي بلوند لي بيضاء. هذا اللي سوبر. هادو زوج غادي نخدم بهم بزاف على بالي. هذا ما على باليش غادي ندير به، دوك نشوف الا كملت هادو نصدق هذا اون 50. فوالا
قبل ما ندير هذا غادي ندير هذا ميسكوب تاني، سي ان ستيك. هذا شريته من عند حانوت واحد اخر يدير 40000 اورانج. راكم تشوفوا اورانج كي نقول لكم اون تانت اورانجي معناتها اورانجي. شوفوا تحطوا هذا هو الاول اللي ما تعرفش اللي عندها لي ساغ مكحلين، تحطي هذا هو الاول سمحوا لي الاضاءه، استامبيه شويه باش ما تولي استامبيه وتخليه معليش. فوقه تحطوا ان انتي سارن اللي عندها لاطنت تاعي كيما هكا. تحط هاد لانتي سارن اللي يروح للجون، يلفيغ فيغ لو جون، ماشي الابيض وماشي الغوز. تحطوا دوك نوريكم اللي يدرك، يعني ما تخموش في لي تانت اورانجي ولا تولي عندك اون كوغ. فوايي راك تشوفوا غيبان ابوبري جون يولي فوالا كيما كيما تشوفوا في الانستغرام اكسيتيرا. بزاف شباب هاد لو كومبو، بزاف شباب. هذا اورانجي ميسكوب نيميرو 2 وهذه لا باليت كونتور. هذه نورمالمون بور لي بلون راكم تشوفوا، مي جاتني ما اصلا ما لقيتش لي تانت في الحانوت. اخر حاجه باش ما نطولوش لا كويزين جوني عشتي بزاف صوالح. هادو 4 بون انا بغيتهم كاع في البلو، ما كانش هما يتباعوا 4 هكا 4 فانيل. شريت هادو يساعدوكم بور لي رونجمون كيما تبغوا ميك اب. انا غادي نديرهم للفريجيدار. هادو ب10000 الوحده. نحط فيهم كاع البو دو كونفيتور ولا مايونيز ولا اكسيتيرا كلشي. انا عندي فريجيدار صغيره تحطوا فيها كيما تبغوا التفاح كيما راهم حاطين كيما تبغوا اللي بغيتو تحطوا كبيره وبروفوند. هادو 20000 وانتم شريتو زوج. شريت معاهم اوسي هادو كبار ان بتي بو الخضره. تحطوا كيما تبغوا. هاد لي رونجمون ترو براتيك. تبقى مصورين لنا الخضره راكم تشوفوا. هادو 15000 15000 الوحده. وشريت هادو ما على باليش بلي شريت 3 جو فيان دو فوار. هذا وين شفت هاد لي باني 10000 كنت تشوفوا شحال شابين. تحطوا الخبز. سينو انا على بالي بلي شي وحده غادي نديكوريها فيهم. كاين اللي يتباعوا واجدين ديكوري، مي نقدر نشري انا كتان وندير لها الحاشيه ونصنع ديكور شباب الخبز ولا الخضره ولا تحطوا كيما بغيتو. هادو ثاني 10000 الوحده. فوالا حبوباتي، اي سؤال راني هنايا، اي حاجه راني هنايا. كيما كتشوفوا راني عاد ما بدلت ما والو، تقهويت حطيت صواله قلت تيا لازم نصور هذا الفيديو. نحبكم بزاف. مرحبا بكل مشتركه جديده ومرحبا بكل مشتركه قديمه، وان شاء الله دائما تبقاو معنا ونبقى معكم باذن الله تعالى. الى اللقاء.